بسم الله الرحمن الرحيم. النهاردة هنعمل كوبيبة الغمراوي. هي شبيهة الكفتة ام رز اللي احنا بنعملها العادية. يلا نشوف الطريقة والمقادير بتاعتها. هي ملهاش مقادير يعني اوي. توم وبصل وخضرة شبت وبقدونس. عايزة تحطي كزبرة حطي، ورز. دي التوابل بتاعتها: ملح وفلفل وكمون وكزبرة وحبة نعناع. هنحط كله على بعضه ونقلبه. انا الكبة بتاعتي بايظة، فهاخدها ادقها عند الراجل اللي هو جزار. هاخدها ادقها عند الجزار كده. نقلب الخضار والرز كله على بعضه مع التوابل. اهي كده عبيتها بقى في كيس واوديها عند الجزار. اهي انا بنزل ادق كمية مرة واحدة، بعملها عند الجزار مرة واحدة. اهي بعد ما دقتها جبتها بقى وبدأت اصبحها. اهي تعمليها بقى مدورة، تعمليها طويلة، بس كله بيعملها مدورة كده قراص. اهي وتحاولي تفرديها على قد ما تقدري. اخلص الكمية وابقى ارجع لكم تاني. اهي بس الاول اهي تلميها كده عشان ما تشققش، بس تعوصي ايدك زيت وتعملي عشان تبقى تسهل معاكي، متلزقش في ايديكي كده. تفرديها كده زي الطعمية مثلا، اكنك بتعملي طعمية، وتفردي القرص ترققيه ما تخليهوش تخين. تعوصي ايدك زيت تسهلك عملية الفرد. اهي كده. اهي خلص الكمية كلها عشان مطولش عليكم. خلص الكمية كلها وارجع لكم تاني. اهي فات حتة صغيرة رحت عاملاها كده غير حاجة، عملتها كحكة. عندك بقى شوربة بط، شوربة فراخ، شوربة لحمة، اللي انت عندك حطيه. قطعت بصلاية حلقان، وقطعت قطيتين بردك حلقان، وحطيتها على الشوربة عشان انا مش عايزة الشوربة تبقى كتير عن الكفتة، عن الكوبيبة. كده بردك القوطة مع البصل تديها طعم اكتر. وقرن فلفل حامي اختياري، مش عايزاه ما تحطيهوش. واول ما الشوربة بقى تبدأ تغلي، لازم تغلي، تبدأي تنزلي بقى بالكفتة، بالكوبيبة اهي ترصيها بقى كده في الحلة داير داير. اي شوربة عندك المتاح.
وترصيها بقى كده ايه فوق بعضها، ما تخافيش مش هتفك. لازم تكون الشوربة بتغلي. يعني هي شبيهة الكفتة العادية اللي احنا بنجيبها ونحمرها ونصبحها ونعملها بالصلصة. ساعات نحمرها كده نعملها مع بطاطس يعني محمرة وكده وتتاكل بالعيش، وساعات نعملها في الصلصة مع الرز، يعني حسب بقى. انما دي هي بيقولك بيعملوها في الافراح، في متغمر. احنا من متغمر فعشان كده عارفينها. ايه رصيتها كده داير داير. ايه كده بقى ايه خلاص استوت. يعني خدت حوالي ربع ساعة بعد ما غليت، بعد الغليان. اهي اقطعها لكم. دي في متغمر بقى، دي ايه اساسية عندهم دي، يعني بيعشقوها هناك صراحة. ممكن هنا في يعني في القاهرة ما يعرفوهاش اوي. اهي وكده شكلها بعد ما استوت فضيناها، وده الشوربة الصوص اللي نازل منها. يعني ممكن تعملي جنبيها حبة رز لو انت عايزة، إيه اللي يريحك، مكرونة، إيه تاكليها كده بالعيش، تاكليها كده من غير حاجة خالص، زي ما انت عايزة. بس انا لقيتها ظريفة، يعني ايه لما حمرت منها كده بعد ما استوت رحت محمراها، لقيت طعمها احسن يعني، بقت حلوة. كده حطيت حبة زيت وقلت ايه احمرها. ايه هي كده انا محمرتها بصراحة، يعني بقى طعمها حلو. انت بقى حسب ما انت عايزة تاكليها كده براحتك، عايزة تحمريها زي ما انا عملت كده، اللي يعجبك اللي يريحك تعمليها كده. لو حمرتيها كده تعملي ممكن جنبها حبة مكرونة، حبة رز، حسب بقى ما انت عايزة. اهي ده شكلها ما اتحمرت. وفي ناس بتحبها مسلوقة يعني كده من غير تحمير، حسب بقى ما انت عايزة. تقدري تجربيها كده مرة وتقدري تجربيها كده مرة، او تاكلي منها كده وهي مسلوقة وشوفي، وحمري حبة منها وشوفي جربي ايه اللي يريحك بقى اعمليه. بس بصراحة هي حلوة جميلة. هي بترمي عشان هما بيعملوها
الكيلو اللحمة بيعملوا عليه 2 كيلو رز، فهي عشان كده بترمي في الأفراح، بيعملوها في الأفراح أساسي يعني، عشان طبعا المعازيم بيبقوا كتير وكده بترمي معاهم. يعني هي شبيهة الكفتة بتاعتنا اللي احنا بنعملها، الكفتة ام رز العادية، بس دي بتزودي بقى فيها الرز شوية عن الكفتة ام رز.